السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم مصطفى وسلار الكردي. يا هلا يا هلا، رجعنا لكم فيديو جديد وتحدي جديد. طبعا التحدي جزئين، الجزء الثاني قناة سلار. من تكملون هذا الفيديو راح تشوفوه، ابد ما يفوتكم. زين ما راح احكي على التحدي مالتي، هم يشوفوا، ما راح احكي على التحدي مالتي. شباب عندنا لعبة القرصان مثل ما تشوفون. اي قرصان، هذا قرصان، هذا قرصان، هذا قرصان. بهذا البرل بفتحات. عندنا هنا سيوف واضحة، نخليه هنا على الصدفة، كل من وحظه. اللي يطفر القرصاني ينشمر يخسر. ها اللي يطفر القرصان يخسر، مو يفوز. يخسر طبعا. تمام. العقاب شنو؟ سولف لي. عقابنا بما انه هواية تأذينا وهواية انقتلنا بعقاباتنا، هالمرة خلي شوي نخفف الرتم. ابو الصوف عندنا كم بيضة زايدة بالثلاجة، للعلم غير صالحة للاكل، لا حد يقول لنا اهدار نعمة. اقول تدرون بالنعمة. غير صالحة للاكل. ضاميها صار لنا سنتين على مود هذا التحدي. فالخسران راح مو بس نشمر عليه بيض، لا راح نشمر عليه بيض وخايس همين. و headshot. و headshot. تخيل شعرك هيك كله. اي انا الشعر كله بيض. يلا لا ما راح اخسر، ما راح اخسر، انا واثق بالقرصان هذا. احنا قطعنا العقوبات الجسدية اللي تاذي. تاذينا هواي. العقوبات النفسية. اي نفسية هاي العقوبة. يلا. يلا. يا هو يبدي. طبعا هي عشوائية. عشوائية جدا، احتمال من اول ضربة يقمص. من اول سيف يقمص. كلش عشوائية. كل يلا. اي نلعب حجر ورقة مقص، والفايز يبدي ثاني واحد. يعني احتمال انت من الاولى يطفر. يلا صحيح يلا. يلا. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. دعم ابو علي. يلا. يلا اعذرني عم القرصان. انا بامان حاليا. يلا هسه ناخذ الاخضر، اعذرنا عم القرصان. يلا. هاي طينا ازرق. ما انت من حاطك بالك. لا عادي. يلا. هاي وين؟ هاي بطنه. اوه yes. 1-0 ابلع. وين القرصان؟ احنا اسفين شمرناك. ابلع. 1-0. شباب بعد لخسارتين وها هي ينشمر بالبيض، يرشق بالبيض. زين اقول لك. ها؟ يعني غير كل round بيضة؟ لا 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 لا. بيضة واحدة اخر شيء. لا طبقة كاملة مال البيض على الخسران، فحضر روحك اذا عندك ملابس ما تريدهن يعني حتى نوسخ لك اياهن. my God. طبقة كاملة؟ طبقة يعني كم بيضة؟ ما ادري انا كم وحده عندي، 6 ما ادري 5 خربانات. شفتوا شباب اللعبة عشوائية جدا، ما لها علاقة بالوقت. يعني احتمال صارت هنا، احتمال صارت هنا، احنا ما نعرف. وهو يتغير ترى شلون العتلة. ها شو مضيع؟ لا با وين العتلة؟ ابو الصوف؟ ها؟ هذا السيف يجي. انا راح العب اول شيء لانه انا الفايز، فالمجازفة تصير علي. يلا. تعال. شنو هال sound effect؟ sound effect القرصان جاي يتأذى. يلا. لا والله انك لا. مبسوط عليك يا مبسوط. من قدام. لا لا لا. يلا خلينا نغير اليوم. يلا حلو حلو. يا الله. بقت هاي منا. oh my God صار لنا هواي شباب من ورا هواي بس من قدام ما حاطين. افتر. خليها احتمال هي. okay خليتها. okay معناها ذيك الجهة الغيها، ذيك الجهة تخوف. هناك clear. okay خلينا نلعب على clear لعب. okay هاي لي. okay يلا. بقت وحده بقت وحده. okay مبينة هي هناك. روح من هناك روح. thanks God. هلا حط عدل. ها صار يلا دوري دوري. شباب خلصنا السيوف. اخ يمكن هاك واحدة هنا. اثنين هنا. يلا يلا هاي الجهة تحت نسدها بعد. لا لا لا. ليش ليش؟ يلا الخسران يصفر. قلنا لهم حطوا like. لا نسينا. شباب حطوا like. لا حطوا هاي بيها بيض، بيض فاسد يعني ما يصير. شنو مصطفى؟ already حاطين like. Already ما حاطين حطوا like. ما حاطين حطوا like شباب. 300,000 like. 300,000 like مثل الورد نريد نوصل. سالفة فيها بيض عفونية اليوم. round 2. انت فزت فانت ضحيت. يا الله. يلا الطبقة قلت لي عندك 5 ما ادري. بعد لا تفرح لا تفرح. يبغالك تفرح. يبغالك تفرح بعد. ابلع. مسألة حظ. احتمال من اول ضربة تبلع. يلا جاهز؟ جاهز. خلي وجهه هنا على هاي الكاميرا، سوي هلو. يلا نحط له واحدة من ورا. يلا شكله زين. هم زين. يلا روح. لك عاش. ماكو. من قدام روح. ها من قدام روح. اوف. يلا انا شك بهاي راح تطفر. حلو. واحدة قدام. هلا يلا. هاي لعيون المتابعين. هاي الجهة بيها واحدة. يلا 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 روح. هسه هاي الجهة كملت عندنا. بقت بس عندنا 3. روح عليهم. حط واحدة هنا. حلو. وين ماتش؟ بس هاي الجهة بقت. اللي هي هاي؟ هاي الجهة ايه. يلا بسم الله. ابلع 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 سلام ابلع 3-0. ابلع. شنو 3-0؟ 2-1. يلا خسران 0. يا الله غير كافي. يلا تخسر هذا ال round. بيض بيض. يلا نبدي لك، انا نبدي لك اول وحده. السيف الاخضر. شباب اليوم مو يومي. اليوم مو يومي. ما انا افوز باول مره وراها ابلع خسارات. no no no. يعني تريد تفوز هنا؟ اي ما تقدر. ما تقدر. هاي ال round لي. مو لك. لا هذا ال round لي. مو لك. هو المسكين اللي على هذا ال round لي. دا اقول لك مو على كيفك. yes yes. بلع بلع. الخسران يصفط. لا ما في شيء. خسران يصفط. خسران يصفط. صفط صفط. اسرع شوي، اسرع اسرع رجاء. لاني مالاتك. يلا اذا وحده توقع عندك شيلها. كان شرطني. يعني هسه الخسران يبلع بيض. هسه ال game الاخير. الاخير. يلا يا الله. ها تركيز. اثنين كل يا شباب. اوف اوف. كركي احسن YouTuber. مصطفى احسن YouTuber. انت احكي من احسن YouTuber؟ لا. بقى ال reaction مع القرصان. والله السيف حاط. راح يأذيك. لا راح يأذيك. جاهز؟ تخيل يقوم هسه نقول يأذيك ينتقم من عندك. تخيل يقوم يحكي يقول لك لا صوت. شو اسوي؟ هدوء هدوء. قرصان قرصان. انا اسف على هاي الضربة، اذا تأذيت لا تقمز. ها؟ لا تخاف وين راح احطك اياها على كيف. ايه عشان ايدك. المرة انا راح احطك اياها. ابو الصوف. ان شاء الله لا، ان شاء الله لا. yes. oh my God ال game الاخير، ال game الاخير. يلا يلا. ماكو زي من هناك بعد. اكو واحدة جوا. اوه ابو الصوف. لا ابو الصوف. ابو الصوف لا ابو الصوف. yes yes yes. اقول لك شغله، وهي ترى اليوم عيد ميلادي. شباب، صحيح اليوم عيد ميلاد مصطفى، ولانه انا كنت محضر له كيكة، بس تذكرت انه البيض احد مكونات الكيكه، فاليوم راح اشبعك كيك. اليوم راح اشبعك كيكة بالصوف. هاي هدية عيد ميلادي. هدية عيد ميلادك. مو دائما الهدايا لازم فد شيء يفرح، مرات لازم فد شيء يعني يحسسك بقسوة الحياة، بقسوة الفشل. الخسران يصفط. خلصنا مع شو صفط؟ من هسه لعبت نفسي وايد، احس على شعري بيض. لا تحزن بعد، تبكي على الراح. عوف دموع عينك لا تبديها. سمعتني؟ لا تبديها دموع عينك، لأن الدمع من يخلط ويا البيض تصير ريحة مو طيبة. تمام شباب، لهنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. راح اشبع بيض شباب، فعوضونا بشيء ثاني وهو الدعم واللايكات والمشاركات. ممكن اطلب شيء من عندهم؟ شباب، اذا انت وصلت لهاي النقطة من الفيديو، اتمنى من عندك بالتعليقات تحط ايموجي البيض او تكتب كلمة بيض، بس من باب انه حتى من يقرا التعليقات بالمستقبل يشوفه وينقهر، يشوفه ويضوج. شوف روحك وانت نظيف. تعال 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 عقاب البيض يا ولد. انا صاحبك جبت له سله مال بيض. انزع هذا بين عليه شوية غالي. انزع انزع انزع، اوقف لي هنا ورا الحائط الابيض. يلا يلا يلا. شنو راح تشمر تقيم علي؟ اي راح. اي لا لا لا، هيك هيك. بداية الفيديو هو ايش قال شباب؟ قال head shot. اي head، بس هيك، مو واحدة ببستي واحدة بخشمي واحدة بعيني. يلا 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 يلا. كلش متحمس. هذه تسوي نيشان مال aim. اتدرب عليك. اصبغ دويره حمراء هنا اذا اجيبها ابوس. لا استهزأ، لا انقل البيض كله على راسي. يلا اوقف اوقف، نشوف يلا راح نجيب. يلا والله نظيفة حرام. اوقف لك هنا هنا هنا. هاي احلى بيضة لعيون المتابعين اللي يحبون مصطفى. ال haters ال haters فرحوا فرحوا. عن طريقي. يلا واحد اثنين ثلاثة. ها يلا فضل. oh my God، نزلت الرقم. شباب oh my God. كمل كمل بسرعة، كمل كمل فضل. ايش بيها رقبتك مصطفى؟ لا لا مو على الرقبة، مو على الرقبة، ينزل جوا. يلا يلا على الراس على الراس. كافي. هاي هاي اخر واحدة اخر واحدة. هاي هاي لعيون شكو واحد حط like، نقول له شكرا. شوف الصار، شوف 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 الصار يا ولد. تمام شباب، انا راح اختم هيك، وصلنا لنهاية الفيديو. حطونا like 300,000 like، ترى تشوفون وضعيتي شلون تعبانة. حطونا like واشتركوا بالقناة وتتابعونا على الانستغرام. يلا اروح اسبح. السلام عليكم. بسرعة.